بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه حبايبي؟ يلا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف الفيديو الجميل ده مع بعض. وهو ان احنا النهاردة احنا طبعا في رجب. كل سنة وانتوا طيبين، وكل ألف سنة كده وانتوا طيبين يا حبايبي، ويعود علينا الأيام بخير يا رب وعلى الأمة الإسلامية. طبعا خلاص بقينا خلاص بنلعب كده في الوقت الخلاص ان رمضان دخل علينا. كل ألف سنة وانتوا طيبين. احنا في رجب وبعدين شعبان وبعدين رمضان، كل سنة وانتوا طيبين. حبينا النهاردة نعمل معاكم حاجة جميلة جدا بنحبها في رمضان وبنعشقها. احنا بصراحة بنجيبها طول السنة، بس برمضان بيبقى لها طعم تاني وريحة تانية وطعم تاني. سبحان الله. طول السنة موجودة، بس في رمضان بتبقى أحسن من طول السنة. بيبقى لها طعم وريحة كده وجمال كده، بتبقي نفسك تاكليها. حبينا نعمل مع بعض عجينة الكنافة. يلا بينا نشوف. عملنا عجينة الكنافة الجميلة دي وطلعت ناجحة جدا وسهلة جدا ومقاديرها بسيطة خالص، موجودة في كل بيت. هتعجبك بإذن الله وهتدعيلي. هتعمليها وهتدعيلي وهتعتمديها على طول وهتعمليها بإذن الله. يلا بينا نشوف الطريقة. اول حاجه احنا عملنا الاول بس كده حبينا نجرب مع بعض كوبايه دقيق، ما كترتش، عملت كوبايه بس. ودول معلقتين زيت. دي كوبايه الدقيق اهيت. لو انت حابه تعملي اكتر اعملي، بس جربي الاول في كوبايه زي انا ما عملت. وبعدين اعملي كميه كبيره. دي رشه ملح وكوبايه ميه ومعلقتين نشا. ودي المقادير بتاعتنا سهلة جدا وبسيطة جدا ومش مكلفة خالص. كل حاجة موجودة عندك في البيت. طبعا الدقيق انت ما بتستغنيش عنه، والمية والزيت موجود، والنشا طبعا على طول موجود عندنا لان بنستخدمه في حاجات كتير. يلا بينا نشوف هنعمل ايه ونشوف الطريقة ازاي. اول حاجة كده هنجيب بولة فاضية كده، وهننزل فيها بكوباية الدقيق. ايوه كده. ومعانا طبعا كوباية المية، هنشوف هتاخد مية كتير ولا هتاخد الكوباية. هنحط عليهم معلقتين النشا على كوباية الدقيق. طبعا كنت كل ما امسك الكيس يقع مني. انا ما كنتش فضيتهم في طبق بصراحة، قلت خلاص احطهم على طول كده مباشر على الدقيق. رشة الملح كده، رشة بسيطة كده. ونزلت بنص كوباية المية الاول، ما حطيتش الكوباية كلها. كل ما هتقلبي وتعوزي معاكي مية حطي. بس هي ما شاء الله خدت كوباية المية بس على قد كوباية الدقيق ومعلقتين الزيت، ما خدتش اكتر من كده. كده كنت حطيت المية اهيت كلها وحطيت الزيت. وكده هي كوباية المية اللي انتوا شفتوها مع كوباية الدقيق ومعلقتين الزيت، ما خدتش مية تاني. هنجيب بقى حاجة كده، احنا خلاص قلبناها كويس. لو حابة تضربها في الخلاط اضربيها، حابة اضربها في الكب اضربيها. انا عملتها لكم بالمضرب اليدوي، اسهل حاجة وحاجة تكون موجودة عند اي حد فينا، حتى لو بالمعلقة هتتعمل. جبت مصفة الشاي كده بقى بتاعت العصير و... وجبت حاجة كده ونصفيها علشان لو فيها اي حاجة ما تكتمش معانا الحاجة اللي احنا هنعمل بها الكنافة. فانت لازم تصفيها زيها زي العجينة الكريب كده، بتبقى ناعمة وحلوة. ولازم تصفيها عشان ما يبقاش فيها اي حاجة كتل كده. لو فيها اي حاجة من الطحين بتاعنا اللي هو الدقيق ما يبهدلكيش الدنيا. خلاص كده بقى هصفيها كلها. وهنشوف بقى هنعملها ازاي مع بعض. كده كنت صفيتها اهيت، هي ما كانش طالع منها حاجة ولا كان فيها اي حاجة لان انا كنت محللة الدقيق، بس حبيت برضو ان انا اصفيها عشان اتأكد. كده بقى جبنا الازازة بتاعتنا اللي هنعمل بيها الكنافة. وخدت الغطا ده كده على البوتاجاز وبالإبرة، وسخنت الإبرة جامد. وعملت الخمس أخرام دول بالطول علشان لما تيجي تعملي العجينة ما تلفش على بعضها، لازم تعملها بالطول في النص كده. وكده بقى جبت الإزازة بتاعتنا، كانت إزازة نظيفة. وحبيت فيها كده فضيت فيها الحاجة بتاعتنا اللي هو الخليط بتاع الكنافة. وهاخد بقى على الطاسة بتاعتنا كده، طاسة تيفال اهي تكون سخنة جامد. وترشي بقى كده بالازازة اهي، بتنزل معاكي خيوط. تعملي انت بقى
رشات رشات كده. ما تخافيش من الحتت المكتله ديت، ما بتعملش حاجه. انت هترشي هتنزل معاكي خيوط كده. وطبعا علشان انا ماسكه التليفون مش متمكنه من العجينه، لما بتكوني مش ماسكه التليفون بتعمليها بتلفيها وتضغطي عليها جامد بتطلع معاكي احسن من كده. كده اهيت ما شاء الله عليها بتستوي بسرعه، ما بتاخدش وقت في السوا خالص، وجميله ونتيجتها طلعت تحفه. جربيها معايا ومش هتندمي. لو انت بقى عملت اكتر من كوبايه دقيق هتطلع لك كميه اكتر من اللي احنا طلعناها دي. بس ما شاء الله الكوبايه مطلعه كميه حلوه، مش وحشه. ان انت لو تعملي 3 كوبايات 4 كوبايات هيعملوا لك ايه، كميه حلوه، وهتطلع معاكي ان انت تعملي بيها صينيه كبيره. دي طبعا لكل حبايب اللي طبعا مغتربين، للي في اماكن ما فيهاش الكنافه وحابين يعملوها بالطريقه ديت هتعجبهم باذن الله. كده بقى هتعملي وترشي كده بالازازه بس تضغطي عليها جامد. انا كنت ما بضغط عليها جامد وبمسك التليفون كانت بتنزل احلى من كده، بس عشان انا ماسكه التليفون مش نازله مظبوطه. بس ما شاء الله عليها كانت لما بتنشف بتبقى جميله. جربيها وهتعجبك باذن الله. ولو اول مره تشوفي قناتي يا ريت تشرفيني فيها كده وتحطي لي اللايك وتعملي لي الاشتراك وتكتبي لي كومنت جميل زي كده وتقولي لي ايه رايك في الطريقه. الطريقه هتعمليها وهتعتمديها باذن الله على طول، لانها فعلا طلعت حلوه. اهيت ما بتغيبش معاكي. لو انت طبعا ما عندكش صينيه تيفال زي ديت كده كزرونه ولا صينيه، ولو عندك صينيه ألمونيا وحابه تعملي فيها اعملي فيها. شوفي بقى ديت علشان انا كنت سبت التليفون وعملت بايدي كده وضغطت بايديا الاتنين الازازه طلعت جميله ازاي، طالعه حلوه. وحطيتها بقى فوطه كده، فرشت فوطه واحط فيها الكنافه واغطي عليها بالناحيه التانية علشان تلين معاكي على ما تخلصي زيها زي القطايف. شوفي طلعت جميله ازاي. دي بقى هي الفوطه، ودي الكميه اللي انا كنت عملتها. كنت لسه بعمل طبعا اهي كل عامله زي الخيوط كده، جميلة جدا. علشان انت تعمليها مثلا في صينية ألمونيا، ادهني الصينية دهنة زيت بسيطة كده مع كل دور، هتطلع معاكي ناجحة وجميلة جدا. يعني ما تخليش حاجة توقفك، مش تقولي ما عنديش حاجة تيفال ولا جرانيت ولا كده. لا عادي، اعملي في الصينية الألمونيا وتهنيها دهنة زيت هتطلع معاكي بكل سهولة. وكده خلاص كنت عملت الكوباية كلها اهيت. ودي الكمية بتاعتنا اللي طلعت من كوباية الدقيق. شوفوا مطلعة كمية حلوة ازاي، يجي ربع كيلو كنافة حلوة جدا وجميلة جدا بحاجات موجودة عندك في بيتك. اعمليها وجربيها وبإذن الله هتعتمديها. دي الكنافة البلدي بقى بتاعتنا الجميلة اللي بتتعمل في البيت، هتحبها جدا وفي السوا طلعت تحفة. يا رب الفيديو يعجبكم ويا ريت تنوروني. باي باي.